السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا الكرام، متابعي قناة فن تربية الطيور. مرحبا بكم أخوة الكرام، حلقة جديدة ودرس جديد. واليوم موضوعنا مهم كتير، راح أحكي لكم عن البرنامج الغذائي المتبع للطيور، إن كان طيور الكناري والحسون أو طيور المعاكيف كطيور الحب أو الكوكتيل. طبعا أخوة الكرام، النظام الغذائي اللي بدي أقدم لك إياه هو هلا نظام أنا عم بتبعه لحتى ما يوقعوا طيوري بمشاكل. من ضمن هاي المشاكل هي التشحيم بالمرحلة الأولى، من ضمن هاي المشاكل قلة الجهوزية عند الذكور أو الإناث، من المشاكل أيضا خروج بفراخ بالنقطة السوداء. طبعا كل مربي حلمه يشوف طيوره تحت بيض وطيوره تحت فراخ أو عم بتغر الفراخ. بكرة يصير من رب العالمين راح أعمل لكم حلقة عن فتح الأعشاش ونشوف الطيور شو صار فيها، وين وصلنا مرحلة الإنتاج بطيور الحب، وإن شاء الله لعل وعسى. وكذلك امر بشاره حلو، يعني تم بيع الفراخ وهن بالعش، بعنا الفراخ لشخص موجود في اسطنبول باذن الله تعالى. الله يبارك له فيهم. حاليا يعني بجوز بكره او بعد بكره نبلش بموضوع الفطام. طبعا على بركه الله على بركه الله راح بلش معاكم اخوة الكرام. اول نقطه ما نحكي عنها هي البذور. بالنسبه للبذور اخوة الكرام للكناري والحسون، اول شغله الكناري بيختلف عن الحسون بموضوع البذور، وهي نقطه لازم انت تركز عليها منيح. بالنسبة للكناري اخوة الكرام، اول شغلة لازم نحن نقدم البريق، البريلا، وبذر الخرفيش، بذر الشوك، الكتان والشوفان. هاي الخلطة انا بعتمدها بشكل اساسي، وراح اقول لكم ليش كل خلطة او كل نوع من البذور ليش انا بعتمده، وراح احط لكم صور لحتى كل شيء عم يتابعني من ضمن الوطن العربي يفهم او يعرف شو هي هاي البذور. اولا البريق. البريق اخوة الكرام هو البذور او الدخن الاساسي المعتمد عليه في اطعام طيور الكناري على مدار العام، ولكن في هاي المرحلة لازم نقدم له الخلطة التالية: البريق، البريلا. ايضا البريلا مضاد حيوي طبيعي وايضا مغذي عام للطائر. الكتان يحتوي على نسبة عالية من الزيوت والبروتينات اللي بيحتاج الطائر داخل القفص. القنبز ايضا يحتوي على الاحماض الامينيه اللي بيحتاجها الطائر داخل القفص، مما جعله بروتين كامل لانه بيحتوي على جميع الاحماض الامينيه اللي بتفتقدها بالبيض. وايضا بالنسبه للشوفان غني عن التعريف الكربوهيدرات والالياف. هاي البذور لازم نحن نقدمها للطائر بشكل مستمر. واضافه الى ذلك عندنا بذور النيجر او بذور الشوك، هاي لازم نقدمها لانه تعتبر محفز جنسي، بالاضافه لبذور اللهم صل على سيدنا محمد، بذور الشوك، عفوا بذور الخرفيش او ناب الجمل. طبعا اخي الكريم ذكرت لك البذور، وهلا بدي اعطيك الكميه اللي لازم تحطها لطيورك. الكميه الخلطه اللي بدك تعتمدها انت: كيلو بريق او دخل مخصص او الاكل المخصص للكنار، بتضيف عليه من جميع المواد 100 جرام 100 جرام 100 جرام 100 جرام، ما عدا الكتان والنيجر والشوفان 50 جرام 50 جرام 50 جرام. نجي للحسون. بالنسبه للحسون بيختلف عن الكنار اذا كان بسلاكي او بقفص. ليش بيختلف؟ لان الحسون طبيعته او غذائه بيختلف عن غذاء الكناري. الخلطه المعتمده نصف كيلو بريق، 200 غرام بريلا، 200 غرام بذر الشوك او بذر الخرفيش، 100 غرام نيجر، و50 غرام كتان. هاي الخلطة ثابتة عند طيور الحسون، طبعا بالاضافة ل 100 غرام من الخنبوز او بذر الكيف. هاي الخلطة ثابتة عند الحسون. إذا كان في السلاكي بتنعطى 3 مرات إلى 4 مرات في الأسبوع، أما إذا كان في القفص بنعطى 2 مرات في الأسبوع، وباقي الأسبوع بنعطى الحسون بريق وبريلا وقنبز. بريق، بريلا، قنبز، بذر الخرفيش. هالأربع مواد لازم تكونوا عنده على مدار السنة. هلا بدي اجي معكم بالنسبه لطيور الحب. طيور الحب تختلف كل الاختلاف عن الاثنين. بنحط له الدخل الاساسي تبعه، بنضيف للدخل كل كيلو بنضيف عليه نصف كيلو من دخن الكنار او بذر الكنار او الفلاريس مثل ما بسموها اخواتنا بمصر. بنضيف الى 100 غرام من بذر النيجر، و50 غرام من الشوفان، و50 غرام من القنبز، و 100 غرام من البريلا. طبعا هي راح تكون خلطة ثابتة عند طيور الحب.
طيور الحب اخوة الكرام مقاومة، بتنعطى هاي الخلطة للطائر اذا بدك على مدار العام، واذا بدك فيك تعطيها 3 مرات في الاسبوع. ننتقل معاكم اخوة الكرام للخضروات والفواكه. بالنسبة للخضروات بهذا الوقت صار الجو شوي بارد، تنعطى الخضروات للطيور مرتين في الاسبوع، ان كان خس، ان كان خيار، ان كان بقدونس، ان كان نعنع، اي نوع من انواع الخضروات بدك تقدمها لطائرك تحسب حسابك مرتين في الاسبوع. بالنسبة للفواكه ويأتي على رأسها اخوة الكرام التفاح، بنعطى للطائر 3 مرات في الاسبوع، ان كان كناري او باجي او طيور الحب، 3 مرات في الاسبوع تفاح. بالنسبة للمناقيع واهم شيء بدنا نحكي فيه هي المناقيع. بالنسبة للمناقيع وخصيصا بالمرحلة هاي مشان نطهر طيورنا من الأمراض ونطهر طيورنا من النقطة السوداء قبل الإنتاج، أول شغلة لازم تعتبر تحطها في راسك هو موضوع الشوندر الأحمر أو البنجر. طبعا مثل ما ذكرنا أول شغلة عصير الشوندر الأحمر بالإضافة لمنقوع الحلبة. هذا المنقوع وهذا العصير لازم يتقدم للطائر مرتين في الأسبوع. بالإضافة إلى ذلك المضاد الحيوي الطبيعي اللي حكيت عنه عصير البصل والثوم مرة في الأسبوع تنقيط في الفم مباشرة. بالإضافة إلى ذلك أخي الكريم عصير أو منقوع الزنجبيل والليمون والعسل مرتين في الأسبوع. طبعا هذا المنقوع أخوة الكرام عظيم كثير، راح يعطي فوائد للذكر في التغريد، راح يعطي فوائد للأنثى أيضا في عملية الجهوزية، والذكر في عملية الجهوزية. بالإضافة إلى ذلك أخي الكريم عندنا فيتامين اي المقدم للإناث هو زيت السمسم. زيت السمسم لازم ينضاف لخلطة الباتيه اللي حكيت عنها في القناة وراح اترك لك رابطة بالوصف. هي البيض المسلوق بالإضافة لزيت السمسم، زيت حبة البركة والجزر المبشور والبيض المبشور. هاي لازم نجمعهم مع بعض ونقدمهم كباتيه للطيور لحتى تساعدهم على عملية الجهوزية وخصيصا الإناث، ويصير في عنا بدل 3 بيضات بالعش يصير أكثر من 4 بيضات بإذن الله تعالى. هذا الحكي أنا مطبقه على طوري والحمد لله رب العالمين شفت نتائج مذهلة، وما راح اطول الفيديو اكثر من هيك مشان ما تمل مني وتقول لي يا ابو النصر والله عم تحكي كثير وعم تعطينا معلومات زياده. فذاك الامر الدرس القادم راح فرجيكم فتح على الشاشه، وبعد هذا الفيديو في عندنا كذلك الامر فيديو كثير مهم راح احكي عنه عن سبب انخفاض اسعار الطيور في تركيا وفي العالم. بتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو، كل واحد شاف الفيديو للنهايه يكتب لي في التعليقات، ولا تنسى تفعيل زر الجرس واللايك والشير والاشتراك في القناه اذا عم تتابعني لاول مره. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخوكم ابو النصر.